Voilà, donc je reprends la deuxième partie. Donc, qu'est-ce qu'on a détaillé en fait? Loi binomiale, je comprends. On a loi binomiale. Nous allons faire fonction de probabilité. Fonction de probabilité. وهذه الفاريانس والespérance. وفما juste une petite remarque لنا à citer. Ça prend beaucoup de temps de calcul باش تكالكل probabilité ponctuelle في un point. Parfois يطلب عليك le p de x inférieur ou égal à xi. Par exemple, l'exemple اللي عملناه بكري وقت اللي احنا n égale à 3. Supposons اللي باش نعمل لونسي تاع بيس دو موني 3 fois. Le p par exemple égale à 0,5. قال لي par exemple calcul p de x égale à 2. égale à quoi? moi باش نجي للفورمول هذه ونعوض الاكس بال 2. شنو باش تعطيني؟ سي 2 parmi combien? n égale à 3 fois le p اللي هي قداش؟ fois 0,5 à la puissance 2 fois le q اللي هي 1 moins p. le q égale à combien? 1 moins 0,5. تطلع 0,5 هيك ولا؟ باش ناخذها ال p égale 0,6 باش نفرق بين ال p وال q. 0,6 دونك باش تولي لنا 0,6 au carré وال q شنو باش تولي؟ 1 moins 0,6 قداش تولي؟ 0,4. 0,4 قداش نكالكل 0,6 au carré fois ال q اللي هي 0,4 على بويسونس قداش من مره؟ دونك يعني باش نخسر ماني ربحت مرتين من ثلاثه مره برك. دونك قعدت لي خساره 3 موان 2 معناها 1. فهمنا؟ هذه كيفاش كالكلها هذه الكالكولاتريس؟ كيفاش نعمل سي 2 بارمي ما فما كل كومبينيزون في الكالكولاتريس نجم تعطيك سي 2 بارمي 3. كومبينيزون في الكالكولاتريس نجم ديريكتومون نجم كالكلها هذه اللي هي الفورمول نتاعها ان فيت هي 3 فاكتوريال sur 2 فاكتوريال fois 3 moins 2 factoriel fois 1 factoriel باش تعطينا ايكال 3. اما انت tu n'as pas besoin d'utiliser la formule تنجم ديريكتومون تطلعها بالكالكولاتريس سي 2. دونك هذه باش تعطيني 3 fois 0,6 au carré fois 0,4. تعمل كالكول على روحك. اما لو كان يقول لي يعطيني البي دو اكس inférieur ou égal à 2 est égal à quoi? Supposons les n نتاعي égal à 5 باش نبدلها égal à 5 باش نعمل 5 اكسبيريونس aléatoire. قداش كيفاش كالكل هذه؟ مو بي دي اكس égal à 0 خاطر باش نبدا من 0 ولا بلس بي دو اكس égal à 1 plus p de x égal à 2. كي نعوض انا شنو باش تعطيني؟ باش تعطيني سي 0 parmi 5 0,6 à la puissance قداش؟ puissance 0 لأنه 0 fois 1 0,4 à la puissance 5 plus نعاود نطبق فورمولا أخرى pour x égale à 1 c'est 1 parmi 5 0,6 à la puissance 1 fois 0,4 à la puissance 4 plus باش نربح مرتين c'est 2 parmi 5 fois 0,6 au carré fois 0,4 à la puissance 3. فهمنا كيفاش نطبق فورمولا مي اون فيت لنا سا برون بوكو دو طون باش تعمل كالكول هذا وهذا دونك هذاك علاش انا قلت فما رمارك بارفوا يعطينا التابل نتاع الكومولي معناها يعطيني بي دو اكس انفيريور ايكال بي تي اكس يعطيها لي حاضره في
معناها اوليو باش نقعد نكلكل هذه نولي نمشي ديريكتومون للتابلو ونولي نقرا البي دو اكس انفيريور ايغال بي تي اكس. كي نرجع للنونسي par exemple l'examen كان جيسي دو فوار لما هيك نشوف التابل فوالا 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 هذه التابل نتاع شنو؟ هذه التابل نتاع شنو؟ هذه التابل نتاع الوا بينوميال. اي اما تعطيني شنو ان فيت هذه؟ ما تعطينيش كاع. هذه اني كنديس مسيو مش تاعك. هذه كا بارتيكولي نحكي لك. انا توا بكري حطيت ان ايغال 5 جوست اكزومبل برك. اما هو لازم يعطيك الان كوريسبوندونت للتابل هذه. هو لازم يعطيك التابل كي كوريسبون ا ان بيان بريسي. مثل هذه بور ان ايغال 10 بكري اكزومبل برا عمل لنا باش يعطيك التابل نتاع شنو ان فيت؟ نتاع لي فالور نتاع الفونكسيون دو ريبارتيسيون. واليوم باش تقعد تعمل انت في الكالكول هذا الكل. وين لوبجيكتيف نتاعنا بور غاني لو طون. معناها اليوم باش تقعد تعمل في الكالكول نتاع هذوما الكل. فوالا بيان سور التابل الاخرى نتاع لاني ايغال 10 اما هذا جوست اكزومبل بعد. واليوم باش تعمل دونك ديريكتومون الفالور هذه تقراها من التابل. جوست اون بتيت رومارك نشوفوها في الاكزامان. اما دونك هذه parfois j'aurais pas besoin de faire le calcul, juste نعرف كيفاش نقرا التابل نتاع اللوا بينوميال pour n quelconque اللي هو يعطيها لي بيان سور. ديما جينيرالمون n ايغال 10 n ايغال 20 n ايغال 30 ديما هذوك هما لي فالور نتاع n اللي يعطيهم لك. خاطر كل تابل عندها الان نتاعها. On est d'accord. Donc اذا كان je reviens sur la loi بينوميال. شنو قلنا في اللوا بينوميال؟ ما قلنا هذوما لازمني نعرف شنو ان فيت. لم لازمني نعرف فوالا البروبريتي اللي باش تعطيني اللوا دو بروبابيليتي. شنو لازمني نعرف اخر؟ لازمني نعرف l'espérance والفاريونس. l'espérance دو اكس égale à combien n fois p والvariance de x est égal à n fois p fois q. On est d'accord. هذايا concernant هذا الكور نتاعكم راهو. هذا concernant معناها لي بروبريتي نتاع اللوا بينوميال. اللي باش تجي بعدها en fait هي اللوا دو بواسون. اش عندي في اللوا دو بواسون؟ دونك اذا كان لنا جو في سبيسيفي قداش عندنا من لوا. تو احنا سمينا 3 لوا. اذا كان جو ريفيان ان فيت sur les lois. دونك الكاتريام لوا احنا تو واش عملنا؟ يونيفورم والبرنويي والبينوميال. هذه الرابعه معناها. يعني هي شنو هي اللوا دو بواسون. وي هات نمشيو للبواسون. ان فيت مسيو لوا دو بواسون مش كيقول لك الأور حاجة هكا. شنو؟ أور معناها كي يعطيك يقول لك بالأور ولا نوبغ موين. هي هذاك جينيرالمون ديما يستعملوها في مثل في الرايفي نتاع الكليون. مثل من الزيرو حتى لل اون فيت البلوس لانفيني جينيرالمون. وديما يعطيني اللامدا نتاعي كي نقول اكس مثلا سوي اللوا دو بواسون دو بارامتر لامدا. الحاجه اللي لازمكم تقمروها ديريكتومون في البواسون اللي l'espérance دو اكس est égale à variance دو x. اول حاجه égale à lambda اللي هو بارامتر بيان سور دوني. هذه حاجه رقم واحد. واللي البي دو اكس est égal à k par exemple. Est égal à exponentiellement lambda à la puissance k divisé sur k factoriel. فهمنا؟ هذوما ثلاثة حاجات لازمني نشدهم معناها. L'espérance égale variance est égal lambda
وهذه البروبابيلتي نتاعي. معناها اذا كان جو ريفيان سور شنو لازمني نعمل اذا كان باش نحكي على لوا دو بواسون. شنو هو الكاركتيرستيك نتاعي كو جو دوا معناها كونيتر؟ هو لنا سكو لازم نعرف الفونكسيون دو بروبابيلتي. ليسبيرونس نتاعي قداش؟ دونك نشوف لنا قداش عندي اسبيرونس. نرجع للديسكريبسيون. ليسبيرونس دو اكس قداش لنا؟ لندا ولا اي قال لندا هاني ديجا ديمونطري. والفاريونس دو اكس اذا كان كيف نزيد نشوف ديمونستراسيون تاع الكور. الفاريونس دو اكس يقال كومبيان؟ لامدا. فوالا فهمتوا شنو الحل؟ مش لازم تشد كل شيء، تشد كان لي كاركتيرستيك معناتها 3 كاركتيرستيك هذه الفاريونس دو اكس. اوني داكور؟ هذا كونسيرنون لوا دو بواسون. دونك هذه كومباريزون ما بين اللوا نورمال واللوا دو بواسون. دونك هما ils se convergent معناتها تنجم تعمل طلع الكور pour comprendre plus. من بعد دونك باش نحكي على اللوا بينوميال نيجاتيف. شنو قلنا احنا بكري في الكاركتيرستيك نتاع اللوا بينوميال نيجاتيف؟ هو en fait اللوا بينوميال نيجاتيف اللي هو en fait الكا بارتيكولي نتاعها اللي هي شكون تسالني بكري على اللوا جيومتريك. لوا جيومتريك هو en fait كي نقول par exemple اللوا كيفاش نحكي par exemple هو الكا جينيرال هو اللوا بينوميال نيجاتيف. باش نحكي على اللوا جيومتريك باش نفهموا الكونتكست. اللوا جيومتريك اسمعني. اللوا جيومتريك معناها باش يصير ان سول سوكسي. كيفاش يصير ان سول سوكسي؟ معناها اني جو في جوي كا فوا معناها بي دو اكس يقال كا لازمني في الاخر نربح ولا وقلنا ان سول سوكسي ولا اذا كان يصير ان سول سوكسي وقتها جو في غاني لازم في الاخر يصير بي. قداش عندي من خساره دونك اذا كان ربحت ان سول فوا ولعبت ثاني كا فوا دونك جو في بيردر كو على بويسونس كا موان. اذا كان اني قلت لعبت 3 مرات وربحت مره وخرجت مو باز راني مرتين خاسر هيك ولا؟ فهمنا في اللوا جيومتريك سي كو تو غارونتي ان غان يصير في الاخر هكا. دونك ليسبيرونس دو اكس لنا هي تيغال هكا ديجا الديسكريبسيون تاعها 1 سور بي هذه لازمك تحفظها. والفاريونس دو اكس مش مستعمله برشا اللوا جيومتريك مي اون سي جامي كيفاش تقمروه. والفاريونس دو اكس سي تيغال كو سور بي او كار. فهمنا الفرق بين البينوميال والجيومتريك؟ سي كو في الجيومتريك يصير ان سوكسي في الاخر واللي قبل وكله سي تاني شيك. انا كو على بوسونس كا موان زون. هذوما لي كاركتيرستيك نتاعي. معناها لازمني جو كابتور اون فيت الفونكسيون دو بروبابيليتي ليسبيرونس والفاريونس. فوالا هذه اللوا جيومتريك اللي هي كا بارتيكولي خاطر كي باش نحكي على اللوا بينوميال نيجاتيف هي تتسمى كا جينيرال. شنو الفرق ان فيت ما بين اللوا بينوميال نيجاتيف واللوا جيومتريك اللي اني باش نعمل ان سوكسي سي ان كا جينيرال؟ كيفاش تصير الحكايه؟ اللي باش تصير ان سوكسي دونك شنو باش تولي لنا؟ تولي بي دو اكس est égal à K. Donc, est égal à قداش مرة باش نربح؟ باش نربح ان فوا. دونك قداش مرة باش نخسر؟ هي Q على بويسونس en fait قداش مرة؟ مثلا باغ اكزومبل إذا لعبت 5 مرات إذا كان ربحت اني مرتين نحط الان يقال 2 دونك باش نخسر هي تيقال K moins 1.
Voilà. ولنا j'utilise une certaine combinaison ما مناش فيها. المهم دونك لنا l'espérance نتاعي في الكا d'une loi binomiale négative est égale à n sur p والفاريونس اللي كان باش نرجع للكونتكست نتاع اللوا شنو قلنا لنا اللوا ان سور بي والاخرى ان فوا كيو سور بي او كاري. انا عباره لي بروبريتي نتاع الجيومتريك ضربتهم فوا ان تيجي كوا الفاريونس دو اكس تيجي ان فوا كيو فوا بي او كا بي او كاري. شكون يقول لي شنو الليزون بين اللوا بينوميال نيجاتيف واللوا جيومتريك؟ فما علاقه بين التشابه لبعضهم. اللوا جيومتريك نربح ان سول فوا هكا، الوغ كو اللوا بينوميال نيجاتيف نجم نحط اوبجيكتيف اكثر من ان سول فوا. معناها نجم نقول اللوا جيومتريك هي كا بارتيكولي من اللوا بينوميال نيجاتيف، معناها هي ستون لوا بينوميال نيجاتيف تل كو ان ايكال 1. صحيح ولا؟ نومبر دو سوكسي. صعيبه شوي، فهمتوا ولا؟ ايه مسيو كما البرنوي والبينوميال. صحيتك، هذه جوست اللوا جيومتريك سي كو نربح مره بركه. البينوميال نيجاتيف نجم نحط اوبجيكتيف نربح دو فوا مثلا ولا تروا فوا باش نخرج من اللعبه. فهمنا؟ دونك هكا جوست باش تفهموا لو كونتكست. اما هو المداول الاكثر اللوا جيومتريك اللي احنا نربحوا اون سول فوا. اوني داكور؟ دونك هيك نكونوا احنا توا بريسك كملنا لي ديفيرونت لوا اون تيرم ديسكري. فوالا هكا هكا ديجا عطاك لي بروبريتي. بعد باش نبداو في لي لوا كونتينيو. المهم توا فهمتوا لو كونتكست ولا؟ دونك الفو معناها معناها لازم ثلاثه حاجات: الفونكسيون دو بروبابيليتي، ليسبيرونس والفاريونس تاع لي لوا هذوما لازمكم تكونوا تعرفوهم. فوالا.